السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيتكم اليوم بلا سويت تاع لا ديرنيير فيديو اللي حطيتها. اذا ما نطولش عليكم، فقط نتمنى منكم الاشتراك والبارطاج وشاركوها مع زملائكم باش القناه تاعنا تكبر ونكمل لكم ان شاء الله كاع لي كور تاع جيني سيفيل، وكذلك دعوة الخير هي الاحسن كذلك. اذا تبعوا معايا ما نطولش عليكم. اذا لو كا اللي كان باقي لنا هو لو كا دو لا كابيلاريتي. واش معناتها كابيلاريتي؟ هنايا عندنا ان سول بيكوش فقط، معناتها هاد لا كوش حتى لهنا ولا دوزيام كوش حتى لهنا. هنا عندنا لو نيفو تاع لا ناب فرياتيك تاعنا وهنا لو نيفو تاع دوك حنا النيفو تاع لا ناب تاعنا هنا. واش هاد لي فلاش واش معناتها؟ هنايا الماء راه حابس هنا، دونك هاد لا بارتي من لا كوش هادي elle va absorber الماء، تدي الماء غادي تشرب كيما نقولوا حنا الماء طلعه من لا كوش هادي طلعه الفوق اون نوتور بريسيز، نسموها اون نوتور كابيلار تكون عندنا دوني لا فوالا. دونك كي تطلع هو بيان سور الماء راهي يطلع منا من تحت لفوق، عكس لا ناب تاعنا راهي لتحت، هو راهي يطلع فوق باسكو راه طلع راه تشربه. دونك هادو هما لي فلاش، دونك سا سينيفي الماء اللي راه طالع هنا في هاد لاوت. اذا نعمل هاد لي بوين باش نشوفوا لا ديفيرونس تاع لي كونترانت تاعنا كيفاش يفاريو من بوين لبوين. دونك عندنا هنا لو بوين هذا، دونك راه مع لو نيفو تاع تو جوست. عندنا لا دوزيام بوين هادي دو راها تو جوست مع لا هوتور كابيلار من يحبس هنا لا كابيلاريتي من تحبس. troisième بوين راه مع راه لا كوش اللي فيها لا كابيلاريتي. quatrièmement راهي هنا تحت هذيك لا كوش وبيان مع لو نيفو تاع لا ناب. cinquièmement راهي كامل لتحت. اذا مطلوب منا كيما لا فيديو بريسيدون دونك نكالكولو لا بريسيون انترستيسيال لي كونترانت افكتيف اي لي كونترانت توتال. دونك لو شيما تاعنا هذا نستعملو نحطوه هنا حدايا باش نستعملو. اذا حنا عندنا في لو بوين A، donc au point A في لو بوين تاعنا، دونك عفوا A ما عندناش A. دونك بالنسبه لا بريسيون انترستيسيال كاين فوق لو بوين A كاين اون ناب فرياتيك فوقه، كاين لا بريزونس دو ما كاش. دونك لا بريسيون انترستيسيال est égale à 0. نجي لا كونترانت افكتيف، دونك هي متعلقه قلنا فقط بلي غران دو سول. دونك فوق هذا لو بوين كاين ان سال ما كاش، دونك تيغال 0. لا كونترانت توتال بيان سور كي هي تساوي هذه فوق بلس هذه دونك 0. ميم نجي نشوف هنا ما كان حتى حاجه فوق لو بوين تاعي. نجي لو دوزيام بوين او بوين 2. نجي لو دوزيام بوين، دونك هنايا هو لو دوزيام بوين تاعي. نجي لا بريسيون انترستيسيال. il existe une nappe فوق لو بوين 2 ما كان والو، دونك لا بريسيون انترستيسيال تاعنا est égale à 0. نجي لا كونترانت افكتيف قلنا هي لي كونت سول، دونك ça existe un sol فوق لو بوين 2 تاعي. دونك قلت لكم كي تكون فوق الماء ندوها دوني، كي تكون تحت الماء ندوها ديجوجي. حنا لو نيفو تاع الماء تاعنا راه هنا، دونك هذه راها فوق الماء، اذا نديها كيما راهي نضربها في لاوتور تاعها. لا كونترانت افكتيف سي بيان لو بوا فوليميك ايميد فوا لا هوتور تاعنا h1. ولا كونترانت توتال دونك ما كاش ديفيرونس باسكو راها فوق الماء، ندوها تاني هي دوني، دونك كيف بوا فوليميك ايميد فوا لا هوتور h1. نجي للتروازيام بوين هنا رانا في لا كابيلاريتي. دونك واش رانا نشوفو الماء راه يمشي عكس الاتجاه تاعه كيما نقولوا حنا. هاد لا كوش، هاد لا بارتي د لا كوش هادي شرباته من تحت طلعته. دونك اذا بغينا نحسبوها ماتيماتيكمون دونك avec un signe moins. دونك لا بريسيون interstitielle تاعنا دونك au point 3
دونك كاينه لا بريزونس دو هنايا بصح افيك ان سين موان. دونك باش تورينا موان بون ليميك دو لو فوا لا هوتور كابيلار هادي. خلاص نكملو. هنايا لا كونترينت ايفيكتيف كاين ماشي ان بروبليم بصح كاين ان كا ان بو خاصه نفهم اكثر من بعد نشوفوه في لي فيديو اللي ماجي. دونك هنا شنو غادي ندير انايا نحسب لا كونترينت توتال اللي هي ما غاديش تتبدل نحسبها بريميرمون ومن بعدها عاد نحسب الاخر تاعي. اذا حنا قلنا لا كونترينت ايفيكتيف فيها شويه ستانكا شويه سبيسيال ان بو سبيسيال. دوك انا بصح كاين علاقه بينها وبين لا كونترينت توتال ولا بريسيون انترستيسيال. دونك منها نقدر نخرجها. اذا نخرج انا الكونترينت توتال تاعي شنو تساوي فوق هذا البوين. دونك كاين لو سول ولا ما كانش فوقه. دونك لا كونترينت توتال تاعنا مي بيان غاما اش في الاش 1 في الاش 1. وانا عندي القانون تاعي بلي لا كونترينت توتال تساوي لا بريسيون انترستيسيال بلس لا كونترينت ايفيكتيف. دونك منا جو في ديدوير لا كونترينت ايفيكتيف تاعي واش تساوي بيان لا كونترينت توتال موا لا بريسيون انترستيسيال. دونك نطبق لا كونترينت توتال هي هذه وهنايا الموا مع الموا صافي بلس. دونك كما او في الاس سي. دونك هذه هي لا كونترينت توتال لا كونترينت ايفيكتيف عفوا. دونك كي تغيب عليكم وتفهموهاش خرجوها من العلاقه لان هاد لا كونترينت توتال في كيس معناتها ما تغير فيها والو ما عندهاش دي كا سبيسيال. بصح هادي نطيحوا في دي كا سبيسيال كي نجي لا بيرميابيليتي غادي نشرح لكم لو كا تاعها هادي. نجي هنايا لو بوين 4. دونك او بوين 4 دونك لا بريسيون انترستيسيال. دونك راها تو جوست مع لو نيفو د لا ناب ما نعدوش هنا هاد لا بارتي هذيك اللي فيها لا كابيلاريتي. دونك صاي اون فوا تحسبها هنايا في هاد لا بارتي تاعها صاي سي بون. كي تجي لا بارتي اللي تحتها هنايا وتحتها ما تزيدش تعد عليها. تحسب لا هوتور هذه كابيلاريتو بصح ما تزيدش تعد عليها. وهذه تنتعاد راهي فوق الماء. دونك هنايا منا الفوق ما عندناش الماء لان هاد بوين 4 راه مع لو نيفو د لا ناب. دونك عندي انا لا بريسيون انترستيسيال ايغال 0. نجي لا كونترينت ايفيكتيف قلت لكم هي متعلقه بلي غران دو سول. دونك هنايا عندنا هنايا كاين ان سول دونك راه فوق الماء ولا تحت الماء. دونك في لي دو هنايا دو بارتي راهم فوق الماء. دونك ندوهم كيما راهم دوني. اذا غاما سات في الاش سي بلس غاما اش في الاش 1. لا كونترينت توتال دونك سي لا ميم شوز باسكو راهي فوق الماء نديها كيما راهي دوني. دونك لو ديرني بوين تاعنا بوين 5 هكذا. اذا بوين 5 نبدا بلا بريسيون انترستيسيال. دونك فوق لو بوين 5 ça existe لا ناب ولا كاين الماء. دونك كاين بريزونس دو. دونك فوقها هنايا من هنا لا ناب تاعنا راهي هنا. اذا هذه وانا نديها كي تكون تحت الماء نديها عفوا هنا راهي في لا بريسيون انترستيسيال. اذا كاين الماء. اذا غاما او في الاش 2. جي لا كونترينت ايفيكتيف هنا اللي كنت نتكلم عليها قلنا كي تكون تحت الماء نديها دي جوجي. دونك غاما دي جوجي في الاش 2 بلس هنايا هادو لي دو راهم فوق الماء غاما 7 في الاش سي بلس غاما اش في الاش 1. نجي لا كونترينت توتال. لا كونترينت توتال تاعي ندي كلش كيما راه قلت لكم كي تكون هي تحت الماء نديها غاما 7 وراه عندي ديجا غاما 7. دونك غاما 7 في الاش 2 بلس غاما 7 في الاش سي. تنجموا هنايا ديروها عامل مشترك ديروا غاما 7 تيغال اش 2 بلس اش سي غير كيف هنايا غاما اش في اش. دونك هذا هما لا فارياسيون دي كونترينت اللي عندنا في لو كا تاع لا كابيلاريتي. كي يكون عندك اون كابيلاريتي لو سول تاعك. نزيدو ان اوتر كا لو ديرني كا en présence d'écoulement. On a deux cas في هذا. On a l'écoulement vers le bas et un écoulement vers le haut. Donc on a un écoulement vers le bas.
بيان سور هاد ليسي راه استانيسي او لابوراتوار باش نشوفوا لا فارياسيون دي كونترانت. دونك عندنا هنا هاد لا بارتي يعني سوبميرجي في الماء، هنا سي بارتي هنا لو سول تاعنا راه هنا في هاد البلاصه، هنا الفوق الماء دونك يهود منايا ويعاود يطلع سي كومون فيغ لو با. حنا نتبعوا لو سول تاعنا ما نشوفش منا، قاعده تقولي منا راه يطلع، انا تبع لو سول تاعك. دونك هاد لي كولمون راه يمشي يهود منا، يهود من العالي يهود للنازل. بيان سور الماء تاعنا توجور هذه هي هذا كيفاش يتمشى الماء تاعنا، يتبع الجاذبيه معناتها من الطالع يهود اللي يكون هابط. دونك هذه لا ديفيرونس بين الماء اللي راه يطلع اللي راه يهود منا ويطلع منا. دونك حنا عندنا الماء راه يمشي لهنايا، ردوا بالكم هنا اني كولمون، دونك الماء راه يمشي. اذا تبعوا معايا هاد لو كا، دونك لا كيسيون تاعنا سي بيان كالكولي لي كونترانت اي لا بريسيون انترستيسيال في لو بوين ا، في هاد لو بوين. دونك هنايا في هاد لو بوين، هاد لو بوين تاعي نبدا انايا نبدا توجور هنايا في كيكون عندنا ليكولمون معناتها الماء يمشي توجور. باش نبدا بلا كونترانت توتال هي الاولى نحسبها، لان قلت لكم ما تبدلش معناتها ما كاش فيها ديفيرونس منها نحسب. نبدا بلا كونترانت توتال. دونك نجي هنايا هاد لا بارتي منا لهنا، دونك راهي السول وراهي تحت الماء، دونك غاما صافي فوا اش 2 بلس هنا الفوق ما كاش لو سول كاين فقط الماء، دونك غاما او في 10. دوزيامون نحسب الماء، تبغوا معايا مليح. دونك الماء انا راه يهود منا، هو راه يطلع شو راه كي يهود منا يخرج، راه يخرج الماء معناتها راه ينقص الماء. انا نحوس من بوين ا معناتها هنا الماء راه ينقص. شنو الحاجه اللي هتنقص؟ اسكو هذه اللي ها في الاج 2 ولا في الاج ان؟ لا، لا ديفيرونس بين العالي واللي راه هابط. دونك لا ديفيرونس هذه هي اللي هتنقص، هي اللي هتخرج، ماشي هنا ما يتبدلش اش 1 و اش 2. الماء قلت هو اللي هيتبدل هو لا ديفيرونس هذه. دونك هاد لا ديفيرونس هي اللي هتهود تخرج منا، دونك راح تنقص من الماء تاعي من لا بريسيون انترستيسيال، راح تنقص ليه. دونك لا بريسيون انترستيسيال تساوي بوين ا. دونك عندنا هذا هنا الماء وهنا الماء، دونك غاما او عندنا اش 2 بلس اش 1 لي دو بارتي فيهم الماء بغض النظر على لو سول. ونزيد منها نقص منها هاد لا ديفيرونس تاع الماء اللي راح تخرج اللي هي الغاما او في الاش، والاش هي لا ديفيرونس بين الطالع والهاود. نجي لا كونترينت ايفيكتيف. هنا هي هاد لا ديفيرونس، هنا كاين ما انا راه يخرج لي معناتها راه يزيد لي ان بوا. هاد لا ديفيرونس هادي راه تزيد لي ان بوا سور لو سول. وانا قلت لكم لا كونترينت ايفيكتيف سي بيان لو بوا دي تير معناتها لو بوا تاع لو سول. بصح هنايا هذا الماء كي راه يمشي معناتها راه اكزيرسي، راه يمشي اكزيرسي اون فورس ولا ان بوا سور لا بارتي هادي، راه يزيد لو سول، راه يزيد لا كونترينت ايفيكتيف يزيد لها ان بوا. وين هو لو بوا؟ هو هذا اللي راه يدير لا ديفيرونس بين الطالع والهاود. دونك لا كونترينت ايفيكتيف تاعنا قلنا نتبع لو سول، بيان سور غادي تكون من هنا وراها تحت الماء، قلنا ندوها دي جوجي زعما دي جوج في الاج 2 ونزيد لها لا ديفيرونس تاع هذه اللي هات اكزيرسي ان بوا ان سور بوا عليها. دونك غاما او في الاش. حنا تقولوا لي علاه دخلتي غاما او في الاش؟ هنايا ما تنسوش بلي الماء راه يتحرك. لي كا اللي شفناهم حنا كان الماء ستابل، كان لو نيفو دو لا ناب ستابل، بصح حنا لا، هنا الماء راه يمشي راه يتحرك. دونك سي سا لا ديفيرونس. هاد لا ديفيرونس هي اكزيرسي اون فورس ولا تنقص وحده من الزوج معناتها عندها تاثير. انا ندخلوها في كونطرا تاعنا. اذا نتمنى انكم فهمتوا هاد لو كا. نجي لو دوزيام كا نيكولمون فيغ لو او. Donc le deuxième cas pour les écoulements, donc un écoulement vers le haut. Donc là تلاحظوا le réservoir تاعنا هو هنا يهود الماء منا يطلع هنايا. هنا نتبع لو هو ولا لو با. هنا كان يهود منا ويطلع لي ريزرفوار هذا. دونك العكس هنايا
دونك من هنا يطلع مثلا الماء يمشي منه ويطلع لو سول تاعنا. اذا لا ميم كيسيون دونك في البوين ا باش لينا شويه زين دونك في البوين ا اذا نكالكولي كذلك لي كونترينت لي بريسيون اي تو. دونك نتبع قلنا توجور نبدا بلا كونترينت توتال اللي هي ما راحش تغير توجور فيكس. هنايا راهي تحت ما دونك نديها ساتوري زعما سات فوا اش 2 بلس الفوق عندنا فقط الماء هنايا دونك غاما او فوا اش 2. نجي لا بريسيون انترستيسيال تاع دوك الماء هنايا لا بريسيون انترستيسيال فوق لو بوين. دوك الماء هنا كي راه يجي منا معناتها راه يزيدني في لا بريسيون راه يزيدني في الماء ولا راه ينقص مش كيما هنا كان يهود ينقص لي الماء. دونك هنا العكس هنا كي يجي يطلع الماء غادي يزيدني في لا بريسيون انترستيسيال معناتها لا ديفيرونس هذه راه تزيد لي في لا بريسيون انترستيسيال خلاص. اذا لا بريسيون انترستيسيال تاعنا بيان سور راه كاين الماء هنا وهنا دونك غاما او H2 plus H1 ونزيدو لها هذيك لا ديفيرونس باسكو راهي تزيد لها في لا بريسيون غاما او في الH خلاص. نجي هنا وتقولوا لي انا ما تدخليهاش دونك سي اون كونترينت توتال فيها كلش ما غاديش اثر عليها هذا. حنا ديجا كنا نحسبوا نجمعوا هاد لا بريسيون مع لا كونترينت افكتيف غادي نحصلوا على هذا. لا كونترينت افكتيف قلنا هي تاع قابليه غان دو سول صح. حنا الماء راه يمشي معناتها غادي ياثر عليها ثانيه. حنا الماء كي يمشي لنا حنا يدخل هنا يعني يدخل لو سول كي شغل انت عندك بيلون تاع تراب ولا ومن تحت دخلت الماء هذاك التراب كيصراي وتخرج ولا يطير. اذا نفس الشيء هنا يدخل لها الماء منا يبقى يروح الحبيبات تاع الماء تنقص دونك راه ينقص لنا في البوا تاع الديتايل معناتها راه انفلوي لا كونترينت افكتيف معناتها ينقصها. اذا لا كونترينت افكتيف تاعنا شنو القانون تاعها قلنا كي تكون تحت الماء غاما دي جوجي في الاش 2 غاما دي جوجي في الاش 2 نقلع منها هذا راه ينقص منها. اذا غاما او في الاش وقلنا توجور هادو يدخلوا لان الماء هنا راه يمشي معناتها ماشي ما راهش طاقني ما راهش حابس. اذا نتمنى انكم فهمتوا لو كا تاعنا. اذا جاوبوني في لا فيديو ان شاء الله اللي ماجيه اذا نعمل لكم لا بيرميابيليتي نكمل لكم في لو دون لو سول ولا ليدروليك دي سول. سينو قولوا لي الا ندير لكم نيميرو دو ستانمون كاين وحدين قالوا لي عندنا دي زيكونايتو عندنا نيميرو دو ستانمون عندنا لي فونداسيون سون بلوز امبورطون دونك جاوبوني في لي كومونتير. ربي يوفقكم ما تنسونيش بالدعم والدعاء كذلك.